لك سمعتك انه انت احسن واحد تلعب رهن، صحيح؟ لك بلعب بحياتي كمان. ابوس ربك، انا جيت العب معك رهن اليوم واخسرك كل مسراتك. حلو كتير، وانا روح قلب الرهن. اذا انت ربحت تعطيني 300، واذا انا ربحت بعطيك 100. يلا روح، خلي يجي الاكبر منك. حلو. طيب انا شو طولي؟ إيه مبين، اسهل منا ما في. 180. يا لطيف، اجوا. خير، ايش في كمان؟ طيب ماشي، هالمرة أنا بدي ألعبك، بتلعب؟ إذا عرفت بدك تعطيني 1000، وإذا ما عرفت بدي آخذ 2000. طيب انت لون كيلوتك ابيض. ما عرفت، أحمر. شيء ما عرفته، خسرك خوذة لسه انت فرحان؟ بجوز انا خسرت 2000 ليرة. شايف انت هدول كليتهم سيفين، ولعبت معهم على تشليح باترونك وربحت 5000. خزقنا غلط شقنا. تجينا بأوباما، أوباما ما هو مرخص دوري يا.